شو تقول يعني؟ إيه بابا قل لي شنو اقول؟ اذا صارت عركة انا ادز عليك. عافية يا انت الشيخ. يلا. انت الاصيل. اي ها انت ابوها كلها. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه بابا اخ عندي. اي شوف هاي الكاميرا. اي نعم. اي بابا هاي الكاميرا اجت عمي انا تروح الشيخ هاي هلها. ونعم. ايوه انت الشيخ ومال ابوك ومال جدك ومال جد ابوك ومال تهلك. ايوه بابا. مختار بشرم وانت الشيخ وانت الوجه. ايوه وانت السيد. ايوه وانت المترجم. سيد المترجمين. يلا بعدي. يلا يلا. هاي هي الكاميرا ميسي حرام. يلا تفضل. هاي هلها زوجك. ايه وحده احسن لك. ونعم منك. يعني عندك تنطيني؟ لا عندك. ها عندي. ها اي نعم. عندك؟ بس مالتي فد مرتي ما انطيها. ها؟ ما انطيها. okay. اي بس ونعم. بس انت الشيخ، واذا صار بيني وبين اخويا شعيب مشكلة انت الشيخ، انت تفضل بيناتنا. انت تفضل ماي كل اهل شرم، مال اهل سامرة ومال اهل صلاح الدين ومال اهل نينوى ومال اهل العراق ومال اهل بغداد، واذا انا ووالدتي امي صارت مشكلة انت همين تفضها. انا حفظ. ونعم منك. ايوه انا عريمين لك على الطيبات. زوجوك. ونعم. ايوه بابا. سلو الله انت قول انت. يقول 7 سنين ما بلت نجد مطرح، لا وسمي ولا باذا ولا سئل درج وراها ما سئل. قويد العرب بسن بشوش يلاجون الخطار، يعني انت والنعم منك. اي انت حلال المشاكل. اي وانت شكو مشكلة كبيرة وعاصي تجي عليك، انت اللي تحلها. انت حتى بين هشام وبين اهله وبين جهله تفصل بيناتهم. ايوه. او نعم منك. ايش هم خواته انا اقولهم. او نعم منك ومن بشام. ايوه انا ام مش ادميه شلون، وتركيا القانون ما طيب رجب اردوغان الله يحفظه. يا اردوغان يا اردوغان اردوغان ما له جهز. طيب رجب اردوغان يا اردوغان الرئيس مال تركيا يدوب بارد. اوف انا ونعم منك. ام خواتي هذا طيب حليبك زاكي. اي انا هلها. ونعم والله انا هلها. ونعم. واقول ام بعد اذكركم انا احب امي. اني مهدي انا احبه. انت الشيخ شرم شيخ المشايخ. ايوه بعد شو تريد؟ شيخ المترجمين. اي انا اريد اجي اكم قهوة شيخ. وقهوة وهالقهوه وهالبن كيس المعازيم. حياك على كيس الف هلا بيك وبالدوله. ايوه قهوة حاضره. أيوة. شاي حاضر وماي حاضر. ايوه وغدا حاضر. سؤال نعمه. ايوه والله اسمك انت؟ انا ابو صالح. انت؟ ايه يبي صالح حمد كان يا رب يبي زوج يا رب. انا هلها اني يا رب سوي. ونعم منك. ونعم منك يا رب. ونعم منك. وفقك محمد سلو الله. بس ادعي لي انا وهشام، بس ادعي لي كل شو ما اريد، بس ادعي لنا بالصحة والعافية والستر. لا انا هلها. ونعم منك. امك ابوك. ونعم اهلها. ونعم وقدها وقدود وانت من اهلها. لا ما حدا. انت امك اختك سل اختي. ان شاء الله. حياك حياك حياك. والله حياك. اخويا اخوك اخويا. حياك حياك. ايوه بس يصير عكك. انت اخونا وحياك. ايوه ووجه ومن كلهن، والمفروض يوميا تنزل بشرم ساعة كليسي والعراقيين يشوفوك وتعرفون عليك وتفض مشاكلهم. ايوه ايوه. انا والله انا مالتك ومالت اهلك، انا اقدر اطردك، ما لي حظ اطردك، انا اخاف على حظي. انا احبك. وبارك الله فيك. ايوه اذا تحبني الله يحبك. انت حبني. بارك الله.